السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة صحتك في معلومة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سائلين الله عز وجل أن تكونوا دائما أحبابي الكرام في أتم الصحة والعافية. في حلقة اليوم سوف نعرض لكم أهم وأبرز الفوائد الصحية لتناول العسل الأسود. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما هي الفوائد الصحية التي توجد في العسل الأسود؟ وما هي السعرات الحرارية المتواجدة في العسل الأسود؟ إن العسل فيه شفاء للناس بجميع أنواعه، فالعسل يتم إنتاجه بواسطة النحلة بعد أن تصنعه من رحيق الأزهار، ويتم وضعه في الخلية الخاصة بالنحل ويكون خام، ثم يتم تصنيعه ليقدم للاستهلاك. ولكن العسل في صورته الخام يكون غنيا جدا بالعناصر الغذائية المفيدة، فهو يكون به كمية ضئيلة جدا من الخميرة، ويحتوي على حبوب اللقاح، وعند تناولها يحمي الإنسان من الإصابة بالحساسية. وفي هذا الفيديو سوف نعرفكم على أهم الفوائد الصحية العظيمة التي توجد في العسل والسعرات الحرارية في العسل الأسود. أولا، ما هي السعرات الحرارية في العسل الأسود؟ العسل الأسود هو واحد من أنواع العسل، والتي يدخل في العديد من الاستخدامات، وهي مثل صناعة الحلويات ويضاف لتحلية الشاي. وشاع منذ القدم أن العسل الأسود مفيد جدا لصحة الإنسان، وتمده بالعديد من العناصر الغذائية المفيدة، وتحتوي ملعقة كبيرة من العسل على 64 سعرة حرارية، لذا فإن سعرته الحرارية ليست كبيرة للغاية، ويفضل تناول العسل ملعقة كبيرة يوميا صباحا على ريق، وهذا يكون له فائدة كبيرة لصحة الجسم. القيمة الغذائية في العسل الأسود، وتحتوي ملعقة العسل التي يفضل تناولها صباحا قبل الإفطار على نسبة من السكر تصل إلى 17.2 جرام، وبها البروتينات بنسبة 0.1 جرام، ويحتوي على الكربوهيدرات بنسبة تصل إلى 3.17 جرام. والعسل الأسود غني بفيتامين سي، وهو مفيد جدا لزيادة كفاءة جهاز المناعة، ويصبح الجسم قادر على التصدي للأمراض التي قد يتعرض لها. والعسل غني بالبوتاسيوم والصوديوم والمغنيسيوم والحديد والكالسيوم، وغني جدا بسكر الفركتوز، والذي يعد طعمه أكثر حلاوة من السكر العادي. العسل الأسود والرجيم. عند اتباع نظام غذائي سليم يكون مسموح للإنسان بملعقتين من السكر، يمكن استبداله بملعقتين من العسل، ولا يفضل الإكثار منه لأن سعراته الحرارية منخفضة، ولكن بالنسبة ملعقتين وإن زاد عن ذلك سوف يسبب زيادة كبيرة في الوزن، لذا فإن للاستفادة من قيمته الغذائية يفضل تناول ملعقتين من العسل صباحا يوميا. فوائد العسل الأسود. أولا، العسل الأسود ترتفع به كمية مضادات الأكسدة مثل مادة الفلافونويد، وذلك يجعله مفيدا جدا لحماية الجسم من الإصابة بالسرطان. ثانيا، الكوليسترول نوعان، أحدهما مفيد للجسم والآخر ضار، يكون سببا رئيسيا في تراكم الدهون في الأوردة والشرايين، مما يسبب حدوث خلل في القلب والإصابة بالعديد من الأمراض مثل تصلب الشرايين والجلطات، فتناول العسل يعمل على خفض الكوليسترول في الدم. ثالثا، يستخدم العسل في علاج السعال الشديد جدا، وتزداد فاعليته عند إضافة الليمون إليه، واستخدام العسل منذ القدم في علاج السعال وحالات البرد. رابعا، العسل غني بالكالسيوم، لذا فهو مفيد جدا للسيدات الحوامل، يمكن استخدام العسل كبديل للسكر خصوصا في حالة مرضى السكرية، وهذا يكون باستشارة الطبيب أولا لاستخدام أكثر أمان. العسل الأسود مفيد جدا لسلامة العظام ويحميها من خطر الإصابة بالهشاشة. العسل غني بالحديد الذي يحمي الجسم من الإصابة بالأنيميا وفقر الدم. إن تناول العسل يعمل على كثافة العظام وحمايتها من الكسور والشروخ. العسل مفيد جدا للبشرة، فهو يعطيها النضارة والبهجة، فهو يمد الجسم بالطاقة والعناصر الغذائية المفيدة والصحية. متابعي قناة صحتك في معلومة، إذا وصلتم لنهاية هذه الحلقة فضلا وليس أمرا أن تشتركوا في القناة وتضعوا لنا لايك وتفعلوا زر الجرس لكي يصلكم كل الإشعارات بمشيئة الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.